البلح اللي بالجبنه البراميلي وصفه جديده ما اظنش ان في ناس جربوها. البلح المصري بينفع قوي مع الجبنه البراميلي عشان مسكر. بنشيل الاول البذر من البلح وبعدين في بوله بنحط الجبنه البيضاء البراميلي مع شويه جبنه كريميه عشان تكسر الملوحه شويه وزيت زيتون وسماء وشطه عشان تعمل التوازن ما بين الثلاث حاجات. بعد كده بنخلط المزيج ده كويس قوي لحد ما يبقى ناعم وبنبتدي نحشي بلحايه بلحايه لحد ما بنخلص البلح اللي عندنا وبعدها بيتقدم. انا اخترت هنا ان انا احط على البلح ورد جاف، ممكن تزينها باي حاجه خضراء فريش عندكم في البيت ويتقدم على طول.